السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوان، أخوكم سلمان من غزة. عندنا أخوان 3 حاجات اليوم إحنا بنعاني فيها. عندنا معاناة أخوان الدبان. معاناة الدبان يا أخوان، يعني بفرقش حد الدبان، 24 ساعة موجود الدبان. ثاني معاناة يا أخوان، معاناة ارتفاع درجات الحرارة، الجو عندنا شوب. ثاني يا أخوان، ثالث معاناة يا أخوان هي المعاناة اللي أنتم سامعينها. هذا يا أخوان ما بتفارق السماء يا أخوان، 24 ساعة ليل ونهار. ودعواتكم لنا في التعليقات يا اخوان، وكل واحد يشاهد هذا الفيديو يعمل لنا اشتراك في القناه ويعمل مشاركه حتى صوتنا ومعاناتنا توصل لجميع العالم يا اخوان. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.